السلام عليكم الاخوان. بغيت نعطيكم واحد المعلومة الاخوان في الاخير. شوف حنايا خدمنا كما قلت لكم بهذه اطلس فليكس، انا بين خليتها باتت درك، ها هي راها باتت، ها انت باش تاكدوا ها هي راها باتت. شوف المنظر ديالها زين، ولكن القضية ديال باش نشفت وكذا يعني بكنزير كتخلي لي شوية ديال البصمة شوية، يعني ما يعني في قضية ديال السرعة باش تيبس يعني ماشي rapide. يعني انا نقدر ننصحك انك، لان اغلبية حتى في ال vernis كنتلاقاو هذا المشكل في اطلس، في ال vernis ديالهم اكريليك. يعني علاش كنهربوا بهذه القضية؟ انهم ما كيبسولناش دغيا. علاش انا نقدر ننصحكم بالبروفليكس ديال بروديك، يعني في الشركة ديال بروديك، فهمتوا الاخوان؟ نتاع كولورادو ما جربتهاش انا، هذه نصيحة من عندي كنقولها لكم صافي. القضية ديال شحال هادي يستهلك لك، يعني بحال مثلا عندنا كاين 1 2 3 4 5 6، الناس اللي باغية تعاود وعندها صالون ديالها، انا كلالي زوج يعني couche واحد كيلو واحد، لان هذه كتكون عامرة ماشي بحال هذوك الرخاص، هذه كتكون عامرة. يعني هذه تاكل لك في ال couche الاول يعني كاين زوج تكاكي، يعني ايه هذا العدد اللي راني نقول لكم، يعني couche واحد كيضرب لك بكيلو، يعني بهادي كيلو واحد، يعني هما كيمشيو باليوترو لان اليوترو كيكون اكثر من الكيلو، هذه راه فيها يوترو. اما هذوك اللي كيتباعوا ب 45 درهم وكذا، هذوك كيتباعوا لك بالكيلو، يعني بين تشري باليوترو راه حسن، يعني كينقام لك اضافي، يعني كيكون زايد كيكون عامر، يعني يوترو كيحسبوا لك. هنايا يعني تاكل لك 2 كيلو مصارجيه، 2 كيلو، يعني هذا 75 درهم يقام لك يعني في 150 درهم. حاليا البروفليكس ديال بروديك راه دايرة شي 100 درهم، كنا نشريوها ب 85، ولكن حاليا يبان لها دايرة 100 درهم حاليا في هذه الوقيته اللي انا نهضر لكم بالضبط، كما قالوا في شهر 8 20 2023. فهمتوا الاخوان؟ يلا الاخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.